لاباس مريحين. بون سي لا سيكريم لوسون. بون مننسوش بناتنا وولادنا اللي فوتوا الباك ان شاء الله، نطلبوا لهم ربي يوفقهم وينجحهم وينجح الجميع ان شاء الله، امين يا رب العالمين. وكيما قلنا سي لا سيكريم لوسون، شفنا لي زيكزارسيس. بون اللي ما شافهمش يروح لا فيديو، لي فيديو الاخرين دوي. شفنا هذا قلنا تبغي تلعب بيكالو لعب، غادي نمشيو لا مين دروات من بعد نخدمو، غادي نضربو نخدمو لا مين غوش. خاطر علاه إلا تخدمو في رحبة ماشي في رحبة وحدة بوحدة، باسكو كاين كونكوردونس بيناتهم. علاش؟ خاطر كون ما تخدمهمش انت راك باغ اكزومبل انا في الدوزيام في وانت راك تضرب معنا في التروازيام في، وراك الدوزيام في وانت راك حاط هنا في العفرات في صباعك في الفيل تاع لو مي وانت راك تضرب معنا في السي. يليق يكون تكون كونكوردونس بيناتهم. بون هادو فيهم لي زيكزارسيس ماشي شي حاجة أخرى. وشفنا لا كام دو طون. كي تحفظها وتميتريزيها وتولي كعبها عربي تولي تامبروفيزا غير هنا، بلا ما تروح لي دياز ولا لي بيمول ولا تقعد غير في لي نوت ماجور. ايوا تامبروفيزي على روحك، تضرب لي ترك باهي، تبقى راك تضرب فيها تضرب فيها تضرب فيها، تقدر راك تضرب في غولي. بون اللي ما شافهاش يروح لا فيديو. انا شكو جو روماركي في لي ديبيتون بيركبو غير في لي تروفي ايفو هادي، لي ايفو اي لي سون حتى يلعبو هنا باسكو تجيهم ساهلة. ينيجليجو لي باس، الوغ كو لا باش تولي عندك موسيقى اوريجي كلشي يفو ماريي لي باس افيك لي زيغو. خاطر غادي كي تروح لي زارباج ولا تقول لي زاكور ولا تروح ما في غنية ولا تروح غنية تضربها بالبليكي وبالكراف سي اونكور ميو اي بو. ميم في لي زاكور علاه غادي نبدو بلي باس نبازو على هادو باش تولي عندك السوبلاس في يديك وحدة. نهار اللي تبغي تلعب لي زاكور يديك ما يكراكوش، خاطر غادي دير غادي النهار الاول ما تضرب اكور تسمع بصح كي تولي سوبلة تولي دات. تاني لي باس سي تري امبورطون، يمدولك تنجم غير بلي باس تلعبهم. خاطر كيما انايا انا شي با انا كنت نبغي لا باس بزاف، لا باس سي تلعب شينو دو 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 كنت نبغيها بزاف. مي فهمت انا بلي كي تميتريزي لي تروا فيل لي باس هادو الاخرين يجيك سي دي كاب يبانولك ساهلين قاع تلعب الوز بغيتك اما دايرك تلعب اون فوا تميتريزي هادو. بون كاين اللي يقولك لو لا مش عارف سي ان في كي كون با. ايوا سي فري لو لا ماشي كيما لو ري ولا لو ميغرا. الا بقيت تاني تفهم حاجه ولا الميغرا ولا الميغري سي لا ميم شوز. كي دير هادي هنا وهادي هنا كيف كيف، هادي هنا وهادي هنا كيف كيف. بون هذاك لو مورسو اللي ضربته الاولى هو اللي غادي نبازو عليه ونخدمو به. ما تنساش هذاك تاني هذاك تاني شباب اللي تاع المورسو هذاك. خاطر هذاك من بعد غادي كي نتعلمو لي زارباج غادي تضربهم بفاصون اخرى. شوف كي غادي تولي تضربها. سي بون كي دير لي باس مع لي زيغو ولا حاجه مليحه. بون سي با لو مومون هذه حاجه ساهله تجي مع الخدمه وتكون تشوف كيف دير توالف لي باس لا كيطار ماشي يجيك ساهل.
بصح كي ما تديش لي باس واش يجيك لا كيتار تولي واعرة. حنا نديرو هاديك ليزارسيس المورسو اللي ضربناه، ولا شاك دوا اتر افريتي اون كاز، troisième droit troisième case deuxième droit باش ما تضلش تلف ويديك يبقو غير هنا يلفو، باش تلعب هاكا ولا تضرب كيما هاك ايا ومن بعد تتخربط، خاطر هنا هاكا سي فو غادي تخربط طبعا سي با من بعد غادي تعرف علاه. يجي كاين دي فوا تلعب دي زاكور ولا غونياس تي اوبليجي تلعب لو دوا في نوتر فرات ماشي عفريتي ليه، مي باسكو تكون مغبون في حاجه يساعدك فوت صراحة ديبيتون يقدر يكون عندك هادو لي باز دو لا غيتار. بون ليكزارسيس هذا هو troisième droit l'accord de la troisième case deuxième droit l'accord de ré deuxième case. من بعد هذا سي لو سول، هذا سي لو سول، وعندك لو فا. بصح حنا غادي نتيليزيو غير هادو زوج. في غادي تجي تضرب هذا حتى تميتريزيه غاية بعد تروح للاخر. بون شوف تعاود الميكرا تعاود تولي لو فون. quatrième case بسمو صغير quatrième droit انا لي فوا نهضر. تجي دير دو فوا ولا تروا فوا. دروك هذا لو مورسو اون فوا لو اوريجير غادي نزيدو له شي صوالح. هو يضرب كيما هاكا نضرب معاه، بصح غادي نديرو له صوالح اخرين. C'était l'exercice شباب مورسو شباب. لا لي باس ملاح لي باس إلا توالفو دير تلعب بيهم ورافوار اون سوبلاس في يدي بيس معاك باسكو هادو برومييرمون جايين الفوق، دوزيامون لو فرات هنايا كبار، تروازيامون غادي توالف تلعب بيديك هاك باسكو هاد يديك هاكا تلعب بالجيتار هاكا سي با كوريكت، غادي تجي نهار تلعبو توشي خايف. بصح كي يكونو اروندي تكون خايف توشي غير هادو، من جهه ما ديرش لا بريسيون، من جهه تولي تلعب بلا ما تمشي قايد فوق ديال القعده. وهنايا افيك لو طون غادي هنا هادو لي زيكو غادي تلعب بهم مع عينيك مغمضين.
يعطوك لي زاكور تولي تلعبهم فاصل، خاطش هذا سي ان اكور. ها خاطر انا قلت لك روماركيت لي ديبيتون في لا كيتار يلعبوا غير بلي زيرو، سو لي باس هادو لي تروا في ليد سي البيرا البيرا. ونهار اللي بقى يلعب غير هنا ويبغي يطلع هنا تجي واعر، يا او برانسيب النهار الاول يلعب هنايا خير، باش هادو من بعد يجي هادو سي تروا اخرين، فات ميتريزي هادو غادي يولي. عرفت علاه لي باس كيما قلنا، نهار اللي غادي نروحو نشوفو لي زارباج ان شاء الله، سي تري امبورطون tu vas enregistrer ta musique. لي باس حية مليحة. غادي نعاودو غير بشوية ليكزارسيس. هنا هنايا تروازيام كاز، دوزيام كاز، عندك هنايا كات بروميير كاز هنايا، عندك لا كاتريام كاز، تعاود تولي دوزيام. تبغي تضرب دو فوا ولا اون فوا ولا تروا فوا كيما تبغي، باش تكونسينتر ولا ميتريزيها غير بواحد. تري بيان كون تري بيان. كي تميتريزي هذا غيطلع هذا سي لو صون. إذا كنت تزيد غير صباعك هنا الصغير هنا يولي هذا سي لو صون. وهذا كيما قلنا سي لو فا، هذا سي بعد تروح للصول. هذا الصول لو فا. على بالي قلنا كل اسبوع يروح لاكاز، خاص تخيل كون راك ضاربها هنايا باش تولي هنايا، راك هنايا باش يولي هذا هنايا بروبليم، غادي تضيع الوقت وبالك تخرود وبالك صافي تكون وحده تخاف. بصح كون تضرب هاك ما تجي تولي هنايا تخرود وتضيع الوقت. يولي بلي فاسيل. من بعد كيما قلنا نوريشوها ولا نكتبوها ولا نوصلو. شباب تربح، باسكو كيما قلنا سي لي باز حاجة روعة يليق ميتريزو كتفاهم. هادو سي لي زاكور، اون فوا كي تميتريزي هادو صاي لي زاكور عندك تولي عندك غير هنا يولي عندك واحد
17 اكور ولا ما عرفتش. اون فوا تميتريزي غير هادو لو ديفي ديجا غير هادو 3 اكور عندك ما غادي تلعب بيهم. كايدير يوري ميلر بصح هادو ساهلين هادو اون فوا كي تحكم هادو صاي هما هادو مصلحة هادو يولي عندك لو باري كوريكت يولي عندك بزاف صوالح. خاطرش انا قلت لك الا تبقى تلعب غير في لي زيكولتي لي جي هادو غادي من بعد افيك لو طون غادي توعال عليك باش تروح لي بوس. يفو ميو من دروك هما الاولين اللي تبدا بيهم تخدم بيهم هما الاولين وما تنساش داك ليكزارسيس تاع كسب اللي ما شافش هذا ليكزارسيس ينجم يعاود يوريه الفيديو اخرى كيما قلنا هذا لا كامون حنا غادي نقولو غير فيها نخدمو غير بيها بينما ترونديت وتولي وتولي تريزي نروحو حط ولنا كاين السات مود كريك نتعلموهم ان شاء الله ماشي حاجه كبيره فيها غير بالواحد ونروحو له ميزان كام ونروحو نشوفو كاع لي كام كاين لي كام بنتاتونيك سي لا بلي فاسيل يسموها لي كام بنتاتونيك سي 5 نوت ولا بصح ما تساعدكش هادي غضرب بها بلوز ولا تضرب بها الروك ولا ما على باليش. حنا غادي نروحو لي كام اللي تلعب بيهم ليسبانيول اللي تلعب بيهم لو بوتي باسكو لو بوتي حاجه مليحه بصح دوك نشوفوهم من بعد. بصح تا معليش نلعب لو بوس من بعد نخدمو. بون هذا هو ليكزارسيس تاع غادي نقولي شويه في عرضك وتضربها يليق علاش شي نوتر فاصون باش تتعلم لا كيتار كوم تميتريزي كاع سيرتو هادي غادي يعطيك سوبلاس في يديك غادي بالخف تحس ديفيرونس صباعك غادي كون تبقى معاه في هاد لو مورسو هذا ليكزارسيس غادي بالخف تحس روحك بلي بروغريزي تاع زيرو كلشي. بصح باش تبقى تلعب غير في لي جيبي تقعد غير هكا الكيتار شكي ميترو شكي ساعة فين قدامك هذا الا ما عندك مازال السوبلاس ما جاتكش عاود ولي ليكزارسيس عاود ولي فيها والو هنايا وكاع ملي جبت انا للصغار كيتميتريزيو معاك كينحلو شويه صباعك هنا نروحو لفوق. بصح بهاد لو مورسو غادي تولي عندك سوبلاس اكستراوردينير لا كيتار غادي ديفيان فاصل عجبو. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فيديو. يفوق با واحد يكره غير في غردك لعب في غردك مكانش ديرها مقلقك لعب في غردك ولعب جيست وصافي معليش تلعب لون ما فيها والو. ايوا السلام عليكم.